بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في هذه المحاضرة الثانية من مادة العقود المسمات. وقد تحدثنا سابقا في المحاضرة الأولى في تقديم عام عن المادة. انتقلنا بعد ذلك إلى تصنيفات فقهاء الشريعة الإسلامية للعقود، ثم بعد ذلك إلى تصنيفات فقهاء القانون للعقود. وقلنا أن من بين أهم العقود الناقلة للملكية يوجد عقد البيع، ومن أهم العقود التي تؤدي إلى المنفعة هناك عقد الكراء. ذلك ما سنحاول على مدار المحاضرات اللاحقة إن شاء الله عز وجل أن نتطرق إليه بشيء من التفصيل، حيث تطرق المشرع المغربي في الكتاب الثاني من قانون التزامات العقود، في الكتاب الثاني منه لعنوان اسمه في مختلف العقود المسمات وفي أشباه العقود التي ترتبط بها. ثم عدد مجموعة من العقود المسمات في أقسامه كالبيع والمعاوضة والإجارة والعارية والوكالة والاشتراك والصلح والكفالة وغيرها. قلنا أن المشرع المغربي في الكتاب الثاني كما ذكرت لكم في تصنيف الفقهاء الوارد في قانون التزامات العقود، فإن المشرع المغربي انظم بشكل دقيق كل العقود، مجموعة من العقود المسمات. لكن المشرع كما درج على ذلك في مجموعة من القوانين الأخرى فإنه لم يعطي تعريفا دقيقا، لم يعطي تعريفا للعقد المسمى لتمييزه عن غيره من العقود. الملاحظة الأولى أنه بالرجوع إلى قانون التزامات العقود في الكتاب الثاني فإن المشرع المغربي لم يعرف، وهذه عادة المشرع المغربي أنه لا يعرف بعض المصطلحات القانونية، لم يعرف العقد المسمى لتمييزه عن العقد غير المسمى. لذلك عمل الفقه على تعريفه، فاعتبروا أن العقد المسمى هو العقد الذي نظمه المشرع وميزه عن غيره بأن وضع له اسما خاصا ونص على الأحكام التي تطبق عليه كعقد البيع وعقد الوكالة. والعقد غير المسمى هو نقيض العقد الأول، حيث لم يتولى المشرع المغربي تنظيمه أو وضع اسم خاص به، فهو متروك تحديد هويته لإرادة المتعاقدين حسب مشيئتهم. فعقد النشر وعقد مدير المسرح مع الممثلين وغيرها عقود غير مسمات. ترك المشرع المغربي للأطراف تحديد تسميته وتحديد غايته تبعا لمشيئته. وعليه فإن العقد المسمى يتصف بما يلي: أول صفة للعقد المسمى أنه منظم من طرف المشرع المغربي في الكتاب الثاني من قانون الالتزامات والعقود. الصفة الثانية أن المشرع قد حدد الأحكام والأنظمة الخاصة به. الصفة الثالثة أن تحديد اسمه وتنظيمه قد حدد من طرف المشرع. أما العقد غير المسمى فإنه يتصف بما يلي: هو نقيض الأول، وجود عنصر جديد في العقد مع العقود القائمة، يعني أنه ليس بالعقود الموجودة في العقود المسمى، إنما وجود صفات جديدة في عقد جديد. عفوا. الصفة الثانية استحالة إدخال العقد الجديد في العقود المسمى، يسمى عقد غير المسمى لاستحالة إدخاله مع العقود غير المسمى. الصفة الثالثة أن العقد غير المسمى لا يستمد أساسه من عناصر العقود المسمات الأخرى، بمعنى أن هذا العقد لا أساس له في العقود الأخرى، لا يتصف بها أو يشبهها إلى حد يجعل أن هذا العقد غير مسمى عقد غير مسمى لذاته، إنما هناك صفات يتصف بها غير الموجودة في العقود المسمى. وبشكل عام
فإن العقود المسماة والعقود غير المسماة تبقى واردة وممارسة حسب الحاجة التعاقدية منها، وقد تعرف ركودا وغياب ممارسة كبيع الثنايا أو الثنيا الفصل 585 وعارية الاستعمال والاستهلاك، أو لم تكن مسماة ومنظمة من طرف المشرع المغربي لكون الالتزامات التعاقدية فرضتها كما في العقود المستحدثة منها عقد الائتمان الإيجاري الذي نظمه المشرع المغربي بمقتضى مدونة التجارة، أو عقد بيع العقار في طول الإنجاز فصل القانون 0044. والعقود المسماة منها ما ينقل ملكية الشيء المبيع كعقد البيع، ومنها ما يرد على منفعة الشيء كعقد الكراء، ومنها ما دون ذلك. لذلك سنحاول من خلال هذه الدراسة التطرق في الفصل الأول لعقد البيع. هذا العقد الذي سنتناوله من خلال فرعين، نخصص الأول لإنشاء عقد البيع، فيما سنخصص الثاني لآثار عقد البيع. إذن إنشاء عقد البيع، وسنتطرق إليه هذا الفرع من خلال مبحثين، نخصص الأول لمقتضيات عامة عن عقد البيع، ونخصص الثاني للعناصر الضرورية لعقد البيع. وستكون هذه المحاضرة متعلقة بإذن الله عز وجل عن المبحث الأول من الفرع الأول، متعلقة بمقتضيات عامة لعقد البيع، حيث سنعرف فيها العقد وسنذكر خصائصه ونميزه عن غيره من المؤسسات المشابهة. إذن عقد البيع هو من أكثر العقود شيوعا بين الناس، لأنه يرتبط بشكل وثيق بالحياة الاجتماعية والاقتصادية، إذا عن طريق عقد البيع تتداول الثروات ويتحقق الكسب والربح غالبا، فتنتقل ملكية الشيء المبيع مباشرة مقابل ثمن محدد ومتفق عليه بين الطرفين، فيحدث بذلك العقد نشوء التزامات متبادلة على المتعاقدين، فهو بذلك عقد ملزم لجانبين، البائع من جهة والمشتري من جهة أخرى. لذلك فإن أي إخلال بهذه العلاقة التعاقدية يعطي للطرف المتضرر البائع والمشتري الحق في اللجوء للقضاء لاستيفاء حقه. واعتبارا لكون عقد البيع من أقدم العقود في الحياة البشرية، ظهر مع وجود الجماعة بشكل آني، فإنه سيد العقود المسماة الناقلة للملكية التي تولاه المشرع المغربي بالتنظيم بشكل دقيق في أكثر من 140 فصلا، بالإضافة إلى بعض المقتضيات المنظمة إليه في أكثر من جهة. ومن أجل مقاربة تعريف عقد البيع باعتباره مركب إضافي، أي مكون من مضاف وهو العقد ومضاف إليه وهو البيع، ولذلك سيتم تعريفه باعتباره علما ولقبا. أما تعريفه باعتباره مركبا إضافيا، فالعقد لغة هو الربط والإبرام، والعهد فالمعاهدة هي المعاقدة. أما البيع لغة هذا العقد، أما البيع لغة من باع شيء أي أخرجه من ملكه وأدخله فيه بعوض، فهو من أسماء الأضداد، إذ يطلق لفظ البيع على البيع والشراء معا، فيقال لفعل البائع أو المشتري بيع وشراء. وأما اعتبار عقد البيع علما فإن ذلك سيدرس من خلال مفهومه في الفقه الإسلامي والقانوني الوضعي. فيراد بعقد البيع في الفقه الإسلامي مبادلة مال بمال على وجه مخصوص، مبادلة مال بمال على وجه مخصوص. ويقال مبادلة شيء مرغوب فيه بمثله على وجه مفيد مخصوص. وقيل مبادلة مال بمال تملك، وقيل مبادلة مال بمال تمليك وتملك. إذن فعقد البيع عند فقهاء الشريعة الإسلامية يراد به التمليك والتملك
أي تمليك المبيع وهو المقصود من عقد البيع، وامتلاك الثمن وهو الوسيلة إليه. لذلك وصف العقد بعقد المعاوضة لأن فيه عوض بين الطرفين. أما عقد البيع في الاصطلاح القانوني فعلى غير العادة، فنجد المشرع المغربي قد عرفه في الفصل 478 من قانون الالتزامات والعقود، فقال: البيع عقد بمقتضاه ينقل أحد المتعاقدين للآخر ملكية شيء أو حق في مقابل ثمن يلتزم هذا الآخر بدفعه له. من خلال هذا التعريف السابق نلاحظ النقط التالية: أن المشرع لم يعبر بوضوح عن خصائص عقد البيع الرئيسية، وهي البيع الثمن النقدي والالتزام والملكية. فمن جهة المبيع فقد ذكر المشرع المغربي كلمة حق دون تخصيصه بكلمة ملكية شيء، وهي حق أيضا من الناحية القانونية، الشيء الذي يحمل على الاعتقاد أن موضوع البيع يكون دوما ماديا وليس حقا ماليا آخر، غير أن هذا الاعتقاد غير صحيح اعتبارا لوجود أحكام بمقتضى قانون الالتزامات والعقود تتحدث عن إمكانية بيع الحقوق. فهناك مثلا الفصل 483 من قانون الالتزامات والعقود الذي يجيز من قانون الالتزامات والعقود الذي يجيز بيع الفضاء الطليق والهواء العمودي الذي يرتفع فوق بناء قائم. ثم الفصل 489 الذي يمكن من بيع الحقوق العقارية. كذلك الفصل 501 الفصلان 480 و 481. فمحل البيع لا يقتصر دائما على الأشياء المادية المملوكة، بل يشمل أيضا كل الحقوق المالية الأخرى الداخلة في دائرة التعامل كحقوق الانتفاع، حقوق المؤلف والعلامة التجارية، وحقوق الارتفاق، ثم حق السطحية كما أعطيتكم في المثالين السابقين. فأول مؤاخذة على المشرع المغربي أنه ذكر في التعريف السابق كلمة حق دون تحديدها، كلمة حق وحق مادي، وكأن الأمر يتعلق ببيع الأشياء المادية فقط، بينما هناك أشياء أخرى يمكن أن تدخل في هذا الإطار. فمحل البيع لا يقتصر على الأشياء المملوكة، الأشياء المادية المملوكة، بل يشمل أيضا كل الحقوق المالية الأخرى الداخلة في دائرة التعامل. قلت كحقوق الانتفاع حيث يمكن أن أبيع حق انتفاع لشخص معين، حقوق المؤلف حيث يمكن أن يبيع المؤلف حقوق الواردة على مؤلفه مصنفه الأدبي أو الفني، العلامة التجارية وهي العلامة التجارية يمكن أن أبيعها كذلك، وهي حقوق غير مادية. أما بخصوص الثمن فقد أغفل المشرع المغربي في الفصل الذي ذكرته هو الفصل 478 آنف الذكر صفة النقدية التي تميزه عن عقد المقايضة، غير أن ذلك استدرك بمقتضى بعض الفصول الأخرى من نفس القانون كالمادة 487 الذي تنص على تحديد الثمن. يمكن الرجوع إلى قائمة أسعار السوق لتحديده، أنه في حالة عدم تحديد الثمن وإبان أي نزاع يمكن الرجوع إلى قائمة أسعار السوق لتحديده. أما بخصوص الالتزام بنقل ملكية المبيع فهو ليس التزاما يقع على عاتق البائع، بل هو آثار لعقد البيع نفسه الذي ينعقد وينتج آثاره. إذن تلكم بعض المؤخذات التي تؤخذ على المشرع المغربي إبان تعريف أي مصطلح قانوني. لذلك قلنا سابقا أن التعريف غالبا هو دور فقهي، إنما يتدخل المشرع المغربي لتعريف بعض المصطلحات القانونية تفاديا لبعض المشاكل التي قد تنتج عن ذلك، وقد أعاب الفقه على هذا التعريف ما ذكرت. إذن ما هي الخصائص التي يتميز بها عقد البيع؟ إذن أول خاصية أنه عقد، أول خاصية للبيع أنه عقد. لذلك فالبيع عقد توافقت إرادة طرفيه على إحداث آثار قانونية تتجلى في نقل ملكية الشيء المبيع إلى المشتري مقابل الثمن النقدي يؤديه هذا الأخير للبائع. إذن المسألة الأولى أن البيع عقد. ثانيا
أن هذا البيع عقد رضائي، أن البيع عقد رضائي، بمعنى أن هذا العقد يكفي لانعقاده ارتباط إيجاب بالقبول بين متعاقدين، أحدهما بالبيع والآخر بالشراء، مع اتفاقهما طبعا على العناصر الجوهرية لعقد البيع، وهي الشيء المبيع والثمن النقدي. ويعتبر صحيحا بغض النظر عن طريقة هذا التبادل، كتابية أو شفهية أو بالإشارة. إذن فأول خصيصة لعقد البيع أنه عقد، وباعتباره عقد فهو عقد رضائي. غير أنه إذا كان الأصل هو تبادل إرادتين متطابقتين حول العناصر الجوهرية لعقد البيع تكفي لانعقاده، فإن ذلك لا يكفي، فإن ذلك قد يكتنفه أو قد تكتنفه بعض الاستثناءات، إما اتفاقية أو قانونية. فالأولى أنه يمكن للأطراف العلاقة العقدية أن يتفقوا على تتمة عقد البيع بشكلية معينة ينبغي إبرامه فيها، يعني أن العقد في أصله رضائي، غير أن الأطراف تقتضي إرادتهما أن يأتي في يعني شكل معين، أن يضيفوا له تتميمه بشكل معين. أما القانونية فهي اشترط فيها المشرع شكلا معينا لانعقاد عقد البيع. إذن هناك الاتفاقات أن العقد في الأصل عقد رضائي، غير أن الأطراف قد يتفقوا على أن يضيفوا إليه صيغة معينة فيتحول من فيبقى عقدا رضائيا، اشترط أن يأخذ صيغة معينة اتفق عليها أطراف العلاقة العقدية. وهناك بعض العقود التي اشترط فيها المشرع المغربي أن تتخذ شكلا معينا في البيوع، وهذا الأمر مناطه المادة 489 من قانون التزامات العقود. كتابة العقد إذا تعلق الأمر ببيع عقاري أو حقوق عقارية أو أشياء يمكن رهنا رسميا لا يمكن أن تكون إلا وفق الشكل الذي اقتضاه المشرع. مثلا بيع الأصل التجاري المادة 89 من قانون التزامات العقود أيضا تقتضي الكتابة. تفويت المؤلف لحقوقه المالية المادة 41 من قانون 002 أيضا تقتضي الكتابة. نقل جميع أو بعض الحقوق المرتبطة ببراءة الاختراع المادة 56 من قانون 1797 المتعلق بحماية الملكية الصناعية أيضا تقتضي الكتابة. إذن قلت أول خاصية من خصائص عقد البيع أنه عقد، وهذا العقد باعتباره عقد فالبيع يتصف بالرضائية. ثانيا يتصف أيضا بأنه من عقود المعاوضة، ويقصد بذلك أن كلا المتعاقدين يحصل على عوض لما أعطاه، فالبائع يعطي الشيء المبيع ويحصل على الثمن النقدي، والمشتري يعطي الثمن ويحصل على شيء المبيع، فهو عقد يندرج ضمن التصرفات الدائرة بين النفع والضرر، ويجب لإبرامه التوفر على أهلية التصرف، ولا تجوز فيه الوكالة إلا إذا كانت خاصة. إذن من بين أيضا خصائصه باعتبار عقد أنه عقد رضائي، أنه من عقود المعاوضات. مسألة الأخرى بأن البيع عقد ملزم للجانبين، ونقصد بذلك أن عقد البيع من العقود الملزمة لجانبين لكونه ينشئ منذ البداية التزامات متبادلة بين الطرفين، فكل طرف دائن ومدين في نفس الوقت، فالمشتري ملزم بإعطاء الثمن النقدي مقابل حصوله على المبيع، والبائع ملزم بنقل الملكية مقابل حصوله على الثمن النقدي. أيضا أن البيع عقد محدد القيمة، حيث أن الأصل أن عقد البيع محدد القيمة، باعتبار أن كل المتعاقدين يعلم أو بإمكانه العلم وقت إبرامه العقد مقدار ما سيأخذه ومقدار ما يعطيه. المسألة الثالثة أن البيع عقد منجز حال حياة العاقدين، أن البيع عقد منجز حال حياة العاقدين، حيث يعتبر من العقود التي تبرم بين الأحياء، لا يمكن إبرام العقد، لذلك قلنا حال حياة العاقدين لا يمكن إبرام العقد بين حي وميت. المسألة الثالثة أو الخصيصة الثانية أن البيع عقد ناقل للملكية، وهي التي تميزه عن مجموعة من العقود الأخرى، حيث يعتبر انتقال الملكية أهم مميزات عقد البيع عن كثير من العقود المسمات الأخرى، عقد الإيجار مثلا، عقد الكراء الذي ينقل المنفعة فقط. غير أنه إذا كان انتقال الملكية بمجرد التعاقد
لو كان المبيع منقولا مفرزا فإنه قد يتأخر في حالات أخرى تتطلبها طبيعة المعاملة. ولو قلنا أن عقد البيع هو عقد الناقل للملكية، فهناك بعض العقود التي تقتضي الضرورة أو تقتضي الأحوال أن تأخذ وقتا معين لتطبيقها. يعني مثلا الدخول على شراء ما يسمى بالخردة أو غير ذلك، مثلا دراجات نارية ومحركات وغير ذلك، فأنت تشتري هذا الأمر لكنك اشتريت فقط الدراجات النارية، لذلك فالأمر يحتاج إلى وقت معين لفرز الدراجات عن المحركات وغيرها من الأشياء المشترات. لذلك فهناك بعض العقود التي وإن كانت عقود ناقلة للملكية فإن هناك منقولات التي تحتاج إلى وقت معين من أجل الفرز. المسألة الثالثة أن عقد البيع يرتب التزام دفع الثمن النقدي على المشتري. إذن هناك ثلاثة خصائص يتصف بها عقد البيع. المسألة الأولى أنه عقد، المسألة الثانية أن البيع أنه عقد ناقل للملكية، المسألة الثالثة أن عقد البيع يرتب التزام دفع الثمن النقدي على المشتري. بعد حديثنا عن هذه الخصائص التي تميز عقد البيع عن غيره، سنأتي لتمييزه عن بعض المؤسسات، عن بعض العقود المشابهة له. إذن تمييز عقد البيع عن عقد المقايضة، حيث بالرجوع إلى الفصل 619 من قانون التزامات العقود نجد المشرع المغربي قد عرف المعاوضة مقايضة بأنها عقد بمقتضاه يعطي كل متعاقد لآخر على سبيل الملكية شيئا منقولا أو عقاريا أو حقا معنويا في مقابل شيء أو حق آخر من نفس نوعه أو من نوع آخر. لذلك تبين من خلال الفصل السابق أن هناك تقارب بين العقدين، فهما معا عقود رضائية ملزمة للجانبين يتميز بالمعاوضة وترتب نقل الملكية، مما جعل المشرع ينص في الفصل 625 من قانون التزامات العقود إلى تطبيق أحكام عقد البيع على المقايضة في الحدود التي تسمح بها طبيعة المعاملة، غير أنه هذا هو المهم، يتميز عقد البيع عن المقايضة في كون أساسه مبادلة شيء أو حق مالي آخر بثمن نقدي. إذن المعاوضة الشرط الأساسي في عقد البيع الذي يميز عن المعاوضة هو مبادلة شيء بحق مالي آخر بثمن نقدي. إذن في البيع عندنا ديما ثمن نقدي موجود، أما في المقايضة فهي مبادلة مال بمال، قمح بشاعر أو غير، مبادلة مال بمال لا يكون في أي منهما مبلغا من النقود. إذن المقايضة أو المعاوضة في تمييزها بين فهناك الثمن النقدي الذي يميز عقد البيع عن عقد المقايضة. أيضا تمييز عقد البيع عن عقد الكراء، حيث نص المشرع المغربي في الفصل 627 من قانون التزامات العقود على أنه عقد بمقتضاه يمنح أحد الطرفين للآخر منفعة منقول أو عقار خلال مدة معينة مقابل أجرة محددة يلتزم هذا الطرف الآخر بدفعه له. منه نستنتج ما يلي: عقد البيع عقد ناقل للملكية مقابل ثمن نقدي. عقد الكراء تمكين المكتري من المنفعة لمدة محددة مقابل أجرة محددة. إذن فالفرق بين بين عقد الكراء وعقد الملكية. فعقد الكراء هو يعني نقل لمنفعة منقول أو عقار مع الاحتفاظ بالملكية لمدة معينة، وقلنا أن مشروط عقد البيع أنه هو ناقل للملكية، وهذا هنا ناقل للمنفعة مع الاحتفاظ بالملكية. فالفرق بين، وستجدون إن شاء الله في المطبوع مجموعة من التفصيلات الأخرى وبعض التشابهات التي قد تكون بين عقد الكراء وعقد البيع ستجدونها في المطبوع المادة بإذن الله عز وجل. تمييز عقد البيع عن عقد المقاولة، وقد عرف المشرع المغربي عقد المقاولة في الفصل 723 في فقرته الثانية بكونه عقد بمقتضاه يلتزم أحد الطرفين بصنع شيء معين في مقابل أجر يلتزم الطرف الآخر بدفعه إياه. فملاحظ الأولى أن عقد البيع عقد ناقل للملكية، أما عقد المقاولة فهو عمل أو خدمة يلتزم أحد أطراف التعاقد بتقديمها للطرف الآخر مقابل بذل أو أجرة محددة. إذن فالفرق أيضا بين عقد البيع وعقد المقاولة بين. فعقد البيع طبعا عقد ناقل للملكية، أما عقد المقاولة فهو عقد بين طرفين، تعاقد مع مقاول أو بناء أو نجار أو غيرهما للقيام بخدمة أو عمل معين. البيع وعقد الوكالة، عرف المشرع المغربي عقد الوكالة في الفصل 879 من قانون التزامات العقود
حيث قال هو عقد بمقتضاه يكلف شخص شخصا آخر بإجراء عمل مشروع لحسابه. فيلاحظ عموما أن الفرق جلي بين العقدين معا، ذلك أن عقد البيع ناقل للملكية مقابل ثمن نقدي، في حين عقد الوكالة يرجع على عمل وهو إجراء تصرف قانوني من طرف شخص يسمى الوكيل لمصلحة شخص آخر، ويسمى هذا الشخص الآخر الموكل. عقد البيع وعقد الوديعة تطرق لها أيضا المشرع المغربي في الفصل 781 من مقال جزء من العقود، فعرفها بكونها عقد بمقتضاه يسلم شخصا شيئا منقولا إلى شخص آخر يلتزم بحفظه ورده بعينه. لذلك فإن عقد الوديعة يتميز بكونه يرد على عمل يتمثل في حفظ الشيء المنقول ورده بعينه بطلب المودع أو بانقضاء الأجل المتفق عليه، وهناك بحلول الأجل المتفق عليه. هناك أيضا البيع والهبة. فإذا كان البيع من عقود المعاوضات فإن الهبة من عقود التبرعات طبعا التي تنبني في الأساس على نية المتبرع المسبقة في حصول على مقابل. ورغم شهرة هذا العقد إلا أن المشرع لم يتطرق إلى تعريفه أو ذكر أحكامه أو تنظيمه، وذلك رجع بالأساس أن ظهير التزامات العقود وضع أصله على المغاربة غير المسلمين إلا مستثني، ثم أن عقد الهبة يرتبط بالحالة الشخصية المتعاقدين التي تخضع لقانون أحواله الشخصية. غير أن المشرع المغربي قد تدرك هذا النقص عندما نظم مؤخرا هبة العقار والحقوق العقارية ضمن مدونة الحقوق العينية في المواد 273 289. إذن بعد الحديث في المرحلة الأولى عن في المحاضرة الأولى عن تقديم عام وتصنيفات فقهاء الشريعة الإسلامية للعقود، ثم تصنيفات فقهاء القانون للعقود، وانتقلنا بعد ذلك إلى تعريف العقد وتعريفه لغة واصطلاحا لدى فقهاء الشريعة الإسلامية لدى فقهاء القانون. انتقلنا بعد ذلك إلى ذكر الخصائص التي يتميز بها العقد باعتباره عقدا، وباعتباره عقدا ناقلا للملكية، وباعتباره ينتج آثار يتمثل في دفع الثمن النقدي، وأيضا تمييزه عن بعض المؤسسات المشابهة له. سننتقل بحول الله عز وجل في المحاضرة اللاحقة إن شاء الله عز وجل إذا قدر الله لنا ولكم اللقاء، لنتحدث فيها في المبحث الثاني ويتعلق بعناصر عقد البيع أو أركان عقد البيع. وهذه الأركان كما تعلمون هي على 4 مسائل. فهناك التراضي على البيع، وهذا التراضي على البيع سندرسه من خلال صحة التراضي، نتحدث فيها عن سلامة البيوع التقليدية وسلامة البيوع الإلكترونية، ثم نتحدث فيها عن الأهلية. ننتقل بعد ذلك إلى مشروعية المحل وذكر مشروعيته هو الشروط الواجب التوفر فيه، ثم ننتقل بعد ذلك إلى السبب في هذا المبحث. إذن تلكم أهم العناصر التي تحدثنا في هذه المحاضرة الثانية، على أن نلتقي إن شاء الله في محاضرة لاحقة. أتمنى لكم التوفيق والسداد، وفقكم الله جميعا. على فكرة بخصوص بعض المراجع المعتمدة في المادة، فلكم أن ترجعوا إلى كل المراجع التي تفيدكم في التعمق في هذه المادة والاستفادة منها. ولعل أذكركم ب3 كتب مهمة جدا في حق القانون. هناك كتاب عقد البيع للأستاذ عبد الحق الصافي، ثم عقد البيع للأستاذ عبد القادر العرعاري، ثم عقد البيع للأستاذ محمد بن الحساني، وكلهم فقهاء في القانون لديهم باع طويل في هذا المجال، فقهاء متخصصون. لكم أن تعودوا لهذه المراجع بغية استكمال مباحثكم واستكمال مدارككم بخصوص هذه المادة. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.